سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم بخير. بما انه رانا في موسم الحمضيات، اليوم حبيت نشارك معاكم mini cake ذوق البرتقال. روحوا مباشرة لطريقة التحضير. حبة بيض، نصف كاس سكر عادي، ملعقة كبيرة خل وملح، la vanille، مبشور البرتقال، نصف كاس زيت، نصف كاس عصير البرتقال، وحدة نوارة، كاس وربع فرينة. أول حاجة نبداو بها نفقسو حبة البيض، نضيفو عليها الملح وملعقة كبيرة خل، نضيف عليهم la vanille. أنا استعملت هنا la vanille سائلة، زدت عليها مبشور البرتقال، نزيد عليهم نص كاس سكر عادي. خلطت المكونات جيدا بالمضرب الكهربائي، وانتيا اذا ما عندكش استعملي المضرب اليدوي حتى تحسي السكر ذاب باش تزيدي الزيت. اي مكون نزيدوه نخلطو مليح. بعدها زدت عصير البرتقال، واكيد لازم نحركو مليح. وفي الاخير زدت كاس وربع فرينه مع وحده نواره. وهنا كيما على بالكم ودائما نقول لكم المكونات الجافه لازم تتغربل هكذا باش نيفيتو التكتلات والحبيبات. هنا استعملت spatule، واذا ما عندكش استعملي fouet، ما عندكش fouet استعملي فرشيطه. المهم الحاجة اللي تساعدك وتعاونك. وهذا هو القوام اللي راني حابة نتحصل عليه. هذو هما les moules اللي راح نستعملهم. راح ندهنهم بالزيت باش غير يطيبوا les mini cakes تاوعي ما يلصقوليش كي نكون نحي فيهم. هنا بنات ننصحكم كي تفرغوا الخليط ما تعمروش ال moule كامل، ديروا فوق النص، فوق النص بشوية. كيما على بالكم راني دايرة هنايا الخميره الكيميائية رايحة تزيد تطلع بعد ما ندخلوها للفرن. كيما راكم تشوفوا راني هنا نحاول نسوي الخليطه تاعي في ال moule باش ما تجينيش جهة على جهة. شوفوا راني نخبط في ال moule تاعي فوق ال potager كيما راكم تشوفوا باش الخليط يولي مستوى واحد. mini cake تاعي هنا كانوا في الفرن، شوفوا كيفاش طلعوا. الفرن كنت شعلته مسبقا. بعد ما خرجت ال mini cake شوفوا اللون اللي تحصلت عليه. بالموس راني على الحواف باش تسهل عليا نخرج الحبة من ال moule. انا les mini cakes راح ندير لهم من الفوق super crème، راح نشاركها معاكم. شوفوا بنات اذا عندكم الملون غذائي برتقالي ولا عندكم معطر ذوق البرتقال استعملوهم، راح يزيدوا بزاف نكهة ولون ال super crème تاعنا. خلطت انا هنا المكونات اللي استعملت فيهم. استعملت نص كاس عصير برتقال مع 4 مغارف كبار سكر مع ملعقة كبيرة نشا، خلطتهم بارد في بارد وحطيتهم فوق النار. شوفوا كيفاش super crème تاعي كيفاش خرجت. انا هنايا درتها direct، ما خليتهاش ريحت شوية، هي كل ما تريح وتبرد تثقال. انايا خليتها غير شوية ودرتها، كنت شوية مزروبه، ومن الفوق درت لها noix de coco. استعملت بليسيات هذوما البيوضه جايين كبار تجي فيهم حبه ال mini cake. هنا راني نحط في mini cake في صحن التقديم. وفي الاخير ان شاء الله تدعموني ب j'aime و commentaire، واذا راكم اول مرة في القناة تدعموني ب abonner. انا هنا ما بقى لي غير نقول لكم الى اللقاء، وتهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في فيديو اخر بحول الله. سلام.